Hello my dear student, my name is Juvin Sagvan, I'm your English teacher. Today we have a lesson for unit uh, uh, 7 about art. Our lesson is about art. There's some art. art? Art art. art. First of all, we have a vocabulary list. Now, let's begin with the first one, which is reflect. ريفلكت شي شو عتاوي ناوينا الفيد هاتي بمعنى يعني ينعكس او يعكس تشتكي تمثليني او يمثل او يرمز ريفلكت شغل فيدا ريفلكت جي فيرب ناو no. we وي هاف مينيتشر مينيتشر ونيتشر شي مصغره يعني تشتكي بتشوتشكا يعني وقت باجي تشتك تشكي بتشوتشك تشاكرنا الهمبري تشكي مظن ولكن بحجمك بتشوتشك تشاكرنا

It means يعني uh, يرسم ديساتي يرمز شدبة يمثل ديسا شدبة portray. But here to depict something in a work of art or a literature. يعني يوصف شيء ما uh, في عمل من الفن أو عمل أدبي. إذن وصفة تشكي ده, ده ده شغل كده أو شغل ممكن مثلا عمل فني بو ممكن عمل أدبي بشي. Then we have evolve. Evolve جي هاتيه وك it's a verb شو gradually يعني يتطور بشكل تدريجي الفيدا evolve هاتي بمعنى يتطور then we have at last we have the last one, uh, monument. Monument. يعني وقت بنصب ينجي تمثال هاتي uh, I'm a I'm a statue. Statue statue يعني تمثال

So let's begin with the reading our lesson. Art is one of the hardest words to define. رجاء فن وكلمة حري زحمة تجبوك أم أم بعرف يعني شو ما هنجي جوري ويبرن هنجي واتي ويبرن أم نكارن فن وقعدة بعرفين ولكن إله بشكل مختصر درس درسيد أمي واتاوينا جوابيشن. From the beginning of a human life, جاء جي. أه جيانا هي دي أمبيجن. يعني منذ بداية الحياة البشرية humans have created art to express themselves. بشرية اخترع او ابتكر الفن to express themselves يعني ليعبروا عن انفسهم historians have historians channel. المؤرخون have found art that is hundreds of thousands of years old. أه قد وجدوا بأن الفن عمري وي قال لك قال لك مثلا مئات الآلاف من السنين hundreds it means مئات يعني صد صال و thousands حزارا early cave paintings منا أه. لفيدا paintings هاتي شو و نام اسمه شو بيجن اسم هاتي بمعنى لوحات الفيدا سو ام فيجن لو حاتي اي هو كفن ايرلي هاتي البدا اي وقت بي إيه اولي إيه كفن ريفلكت ذا لايف اوف انشنت هيومن ديسا من إيه ريفلكت ما تشوا تاويه يعكس يعكس حياه البشر القدامى يعني تبي إيه البشريه الاولى او كس يكميني جو هاتم جيانه دوي عصريده فتشكرن او جيانه اخوا إيه لسر لوحاته اي كهفه طبعا لوحات الكهوف كهفات تنب ما تشوفون تحت بون بون سروا كفرا بالات حاد بكولان تحفران فجوانات بجن لوحات الكهوف الاوليه او لوحات الكهوف الاولي انسانه حياتها خل دعكسان شلون مثلا حياته انسان اولي تشوفوا صيد بنا ادوات الصيد درسمان عندن درسمان عندن انسان صيد حيوان دكي مثلا حيوان هجومي انسان دكي فلوحات وانا جي قش مواضيع وابو The most common themes يعني مواضيع أكثر شائع in cave findings في لوحات الكهوف من غوتي آر هاند برينتس شو معنى هاند برينتس؟ يعني صنع يدوي إنسانه بدس يخدش يذكر أو لوحات أنا شاوه وكان بجوار يعني تحت بو كفر بو شاوه ولو حسر تحت كفر شاوه دا حفران ديكولا. Uh, handprints and senses related to animals and hunting. Welcome, Jorgo. مشاهدة ويجي قش متعلقا بماذا? Animals, حيوانات, and huntings. Uh, hunting, hunting side. Miniature sculptures are also commonly found. منا miniature مقول شو هتاوينا إيجوره? Miniature يعني مصغرات وsculpture. Sculptures تبي معنا منحوتات منحوتات مصغر دي بيج اوجي اولسو كومون فاوند كومونلي فاوند يعني يوجد بشكل شائع قال لك وان portray women. جي بين موست اوف ذيم دي بيج بورتري وومن اند دومون ستريت هاو امبورتانت وومن وير تو ذا انتيك تريبس دي بيجون معظمه وان بورتري وومن شو يعني بورتري وومن يوصف المراه او يرمز الى المراه او يمثل المراه معظمه لوحاتها and demonstrate من شو معنى ذناي أجي أقول تنجي غريبة ونجي كان أنا أكبرتوك يا خدي خطي البنخن ودين demonstrate يعني يشرح تشرحين تفسرين جمار دوخيا كرين بشكل كي تفصيلي how important women were to the ancient tribes كم كانت مهمة المرأة بالنسبة للقب... للقبائل القديمة منها لفيدا جي كلمتها tribes هينا tribes جي هاتي بمعنى قبائل القبائل القديمة Now, the second paragraph, أنا مقطعة دوا. As a human evolved, تبيش كل ما تطورت البشرية يعني تقدمها بشرية تير بيشكتنا بشرية ترى Art evolved along with them. تبيش فن جبر بيش دكتور. With the beginning of human civilization, كلمة civilization حضارة. يع. Human civilization يعني الحضارة البشرية. دبجوا ومع بداية الحضارة البشرية. art changed from senses of hunting and the tribal life of senses of war and the stories told through paintings. The visual or مشاهدة هانة art changed. نه بقول فهمت غيره from senses of hunting من مشاهد الصيد and the tribal life. شو معنى tribal life؟ يعني الحياة القبلية. والح من الحياة القبلية أيضا to senses of war إلى مشاهد الحرب and the stories وقصص told through paintings يخبر يخبر من قبل اللوحات. Some societies بهنك مجتمعاتها made extremely large monuments بهنك مجتمعاتها بون أذي كفن بالفعل تشتن جلك مظن شاكرن تذكرن جلك مظن نص بن جلك مظن شاكرن وقت شيء like pyramids pyramids بيجون جركون بيش ناس بكن شنو إهرامات يعني شو أول مصر or سيتي gates أو بوابات المدينة. Many paintings on these monuments تجي كلك لو حاشي. سرفان ااا أه في نصبي تذكري أف أف جيكر نيجو مثلاً دريبن هجر وق هرامات بن سرتشت هذا كذا عندنا قوتية فوكس أون دا أفتر لايف ركزوا على ما بعد الحياة ما بعد الحياة شيء إنه بشتمرنا إنسان like the paintings inside إيجيبتيان tombs. tombs ظن شنهي قبور ترب. دي بيجي التربة و مصرية كذا. فباتكلم شتي ديتن أكتر شي. لوحات إن ديتن أكتري و أنا وصفي حياة الدن وحياة ما بعد الموت. ما بعد الحياة يعني. قصدو أنا جمرني وبيتن. أكتر شي صار و ركز عم Now let's move to the next paragraph. The ancient Greeks and Romans made both large impressive Uh, structures and smaller the Ancient Greeks كنا اليونانيين القدامى and Romans impressive structures. يعني uh, بناء قلكي مؤثر impressive جلكي مؤثر يعني قلكي تأثيره structure and smaller. individual pieces of art. وقطع فنية فردية like statues and paintings

starting in the Middle Ages. أنا أنهار العصور الوسطى. A lot of art was based on religion. دي بيقال لك جفن كان يبنى على شيء religion. كلمة religion يعني شيء الديانة. Many Christians and Muslims alike. دي بيجي يعني وقت بحردو هم مسيحي جي وهم مسلمان جي Made art as a tribute to their respective religion. شو معنى tribute? يعني وقت بإجلال إجلال الشرك to their respective religions لدياناتهم المقدسة artists made art about religions بيجي فنانين تشيكر فن تشيكر عن الديانة عن daily life الحياة اليومية war صار حرباء nature طبيعة and many other subjects وهنا مواضيع عندنا Now we have the last paragraph أنا مقطعة ميداوية today there are hundreds of different types of arts دبش إيرو رو بصدى جورين مختلف يعني فنون هنا وك مثلا أمبيجن some are more traditional دبش هناك جي هنا تقليدي وك شه like paintings and the drawings وك لوحاتا و رسوماتا drawings هاتي رسومات some modern artists وهناك فنانين ايه

Do you like to make art? تتخوز فن تشكي يعني تحش فن دك تتخوز دد بشغله? If so, what types of art do you like to make? كي جات جورش فن تتخوز تشيك مثلا؟ تتخوز بالرسمينه؟ تتخوز نحت تشكي؟ تتخوز اي اي شكل مثلا نش فن تشكي. Do you think cartoons, films or video games can be art? ببيش هل تعتقد بانه افلام الكرتون يانجي افلام يا العاب فيديو؟ هل يمكن ان يعتبر فنا؟ هل يعتبر فنا؟ أبني نقاطنا ونقارنها دور النقاش بكن or you can uh, look uh, about them in uh, google so it's to you جلوه uh, now we finished our lesson uh, thank you for listening uh, see you in next lesson about the grammar lesson now bye, -bye. Eu